وهيك صار يا جماعة. يلا انا رح اطلع على غرفكم صب رصاص، شغلتي ربع ساعة ما بتاخر. نساعدك؟ لا ما في داعي، ما في داعي ابدا، يعني هي الشغلات بتعرفي هيك لازم استمخ عليها لحالي. يلا بالاذن. تفضلي فايزه. اذنك معك. يا جماعة لا حدا يلحقني، ها بينقرقوا منكم الكواكب كلهم بينقرقوا، عطارد بينقرق وبلوتو و Saturn كلياتهم يعني. يلا بالاذن. شو ان شاء الله مشي الحال بيدا؟ مشي الحال خلاص انتهيت، عفوا ان شاء الله بتتهنوا بتتهنوا، لا بقى يأثر فيكم لا عطارد ولا المريخ ولا Saturn ولا شيء بالدنيا نهائيا، عن جد عن جد تتهنوا. الله يخلي لي اياكي يا انسه غيداء، يعني هلا اذا حكيت مع مجودي برد علي؟ ايه لكان صار فيك تحاكي لك، بس مو هلا، خليها يعني لبعد شي ساعة مشان هيك الكواكب ما تفوت ببعضها. يلا بالاذن يا جماعة انا تعبانة كثير صار لازم امشي، يلا بالاذن. يلا بخاطركم يا جماعة. الله معك. قولي يا انسه غيداء. ان شاء الله ان شاء الله. الله عليكي شو حبيناكي والله، حاستك مثل بناتي. حبيبه قلبي انا كمان. يلا خاطركم ارتاحي ارتاحوا. يلا الله معك غيداء، تعي عندي على الصالون. الله معك. ماما زينة. شو شوفي؟ عطارد سرق لي ذهباتي. يا الله وانا Saturn شفط لي المصاري، وانا Jupiter يا الله اخذ لي مطمورتي. اصحك يكون المريخ لعب لك بعقلك، لا تطلعني.